السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم جيت ندير معاكم البنيون محبوب الجماهير. راني حنديره لكم على طريقتي، على طريقة شوكولاتة دبي. هذا البنيون يجي بنين الله يبارك ما شاء الله. الا كنتي حابة تعرفي كيفاه انا درت البنيون على طريقة شوكولاتة دبي، ديري j'aime ودخلي شوفي. المكونات اللي نستحقوا نديروهم لهذا البنيون، نستحق 2 كيلات نتاع بيمو مرحي في الخشين، ونستحق 2 كيلات تاع gaufrette goût تاع vanille رحيتو في الخشين، نستحق كيلة نتاع الكنافة، نستحق كيلة نتاع المكسرات حمصيها ورحيها في الخشين، نستحق pâte à tartiner Opaline ذوق الشوكولا اللي تكوني ذوبتيها، parce que لو كان ما ذوبيهاش تاخذ لك بزاف. ونستحق pâte à tartiner المرجان ذوق البندق، نزيد نديرها، ونزيد نستحق pâte pistache. راني حندير هذا البنيون على طريقه شوكولا دبي، والذوق تاعو يجي ما شاء الله. ونبداو نخلطو فيهم، نجمعو هذوك المكونات كامل حتى يتجمعوا لنا. انا حسيت باللي خصتني نزيد شوية، وشوفي كي تذوبيها بالخف تسلك ما تعذبكش، وتطملك بالخف هذاك الحشو تاع البنيون. هاي هنا كي كملت طميت الحشو، وشوفوا كيفاه يجي الحشو، يجي خفيف، وكي تجي طميه باش توزنيه ينطم لك. انا نوزنو 25، وكل وحده توزن كيما تحب. هاي لك 25، جوزي تكوريها، ديريها كما بين يديك، ومن بعد تجوزي تكوريها. ها هي ديري une boule، petite boule، توقفيها على هذه الطريقة. هاي انا كي كملت شكلت البنيون تاعي، دوكاتي نجيب شوكولا اللي طالع، جبت chocolat noir المرجان وجبت البيضاء، وهذا يبقى اختياري. دوكا نذوبها في حمام مائي. هاي هنا كي كملت ذوبت الشوكولا تاعي في حمام مائي، واش ندير لها؟ ندير لها مغرفه تاع الزيت في 250 غرام تاع الشوكولا، نديرو مغرفه تاع الزيت باش تجينا طرية وما تتكسرش. نخلطوها. دركا نجيبو البنيون تاعنا ونبداو نكلاصيو فيه بهذه الطريقة. نهزو الحبة باش ننزلو الزايد. نحطوها، كي تحطيها سيدنيها باش تنحلها زيادة تاع الشوكولا اللي تكون من تحت، تمسحيها. نزيد معاكم حبه. الا حبيتي تزيني بالمكسرات، والتزيين يبقى اختياري، اي مكسرات تحبي تحطيها قبل ما تنشف لك الشوكولا حطي فوقه، لاخاطش الا نشفت لك الشوكولا راهم ما يلصقولكش المكسرات. اما بالنسبة للشوكولا البيضاء ذوبتها بنفس الشيء كي ذابت لي في الحمام مائي، درت لها مغرفه تاع الزيت وراني نقلاصي في البنيون نتاعي بنفس الطريقة. دوك نكمل نقلاصي كامل البنيون نتاعي. ولا كنتي حابة تحطي المكسرات حطيهم قبل ما تنشف لك الشوكولا باش يلصقوا لك. هاي كي كملنا خدمنا البنيون تاعنا وزيناه، وكل وحده تزين كيما تحب في البيت تاعها، هذا يبقى اختياري. وشوفوا لي هذاك الزين هو راهو يتحدث على نفسه، بنيون بأتم معنى الكلمة. والطريقة اللي خدمت بها بنيون على طريقه شوكولا دبي يجي بنين بالبزاف وياتيري الضيوف تاعكم كي ياكلوه. دوكا نجوز نقسم لك حبه باش تشوفي كيفاه يجي. شوفي شوفي من الداخل كيفاه يجي، راكم تشوفوا بهذوك المكسرات اللي درناهم لهم. وشوفي الطراوه تاعو، شوفي تشوفي يذوب وحده. جربي هذه الوصفة وما تندميش عليها. فضلا وليس امرا ديري لنا هذاك ال j'aime و partage باش يشوفها عدد كثير من المشاهدين. اشتركي في القناة ليصلك كل جديد، والى وصفه اخرى ان شاء الله. سلام.